فجأة ولا ينادينا الأفريقي شوفوا التلفزيون، ورينا تلفزيون والديرة فيها انقلاب. براكان شنو قصة السبكي؟ من قال لك يا هذه؟ 2019 كانت سنة هدامة يعني، بس عدت على خير إن شاء الله الحمد لله. يعني شوف، يقول لك الشيء إذا زاد عن حده مرات ينقلب ضده. 2019 صار فيها حمام ما شفته أنا بحياتي ولا شفته بالتصوير. ترى في مكان إذا ما صدنا فيه 1000 الصبح راح نمر رياجيل. اختار شيء ترى هو يعني الموتر راح يمشي وراه. تمشي 110 يمشي 120، تمشي 120 يمشي 130 يعدك. اليوم براكان ليش أنا أعتمد على وكيل أو على شركة أقدر أنا أروح عن طريق الشخص اللي يتعاملون معه أحسن لي وممكن أوفر. في مقولة أوروبية تقول إذا سحبت الزناد ورميت ما راح تقدر توقف. ضيفنا اليوم قنص ب11 دولة وخذ فيها تجارب. أخوي الغالي براكان، مساك الله بالخير وكي داير؟ مساك الله بالنور، بخير هاني ان شاء الله. إن شاء الله. امسي عليك بالورد بالخير، امسي على الشباب اللي ورا الكاميرا بالخير جميعا ان شاء الله. براكان أنت مريت بتجارب ومواقف ودول وثقافات، راح نحاول كثر ما نقدر نغطيها. أنت جاهز؟ جاهز باذن الله. براكان ودي أرجع معاك شوية. متى كانت أول خطوة لك بالمقناص؟ اول شيء صلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين، ومسي عليكم بالخير. واول تجربة لي طبعا كانت ويا الوالد وخالي خالد الهارون، مسي عليه بالخير، ومحمد غياض البيع هذا بحسبة الوالد. كان الوالد ياخذني وياه الشاليه الصبية عند ربع الوالد، وتعلمت منهم شيء كثير، وتعلمت أيضا من خالي بعد خالد الهارون، ومشيت بهالهواية. الشغف يستمر ويكبر، فهل استمر معك حب المقناص؟ أي طبعا طبعا. يعني اللي يجرب هالشيء ويستانس فيه ويجرب لذته ومتعته وشلون يطلع من الديرة وشلون يطلع من المدينة، وبالمواقف اللي تحوشك وأكشن المقناص فيه مواضيع كثيرة. يعني يبيلك 1000 شغلة وشغلة قبل لا تصيد. يعني هذا شيء ما صار، يعني تقدر تقول مثل بالهوية ما نقدر نستغني عنه. براكان شنو أول سلاح رخصته؟ أول سلاح ريمينغتون 1100. ريمينغتون؟ ريمينغتون بريمير 1100، يسمونها 11 عفوا 11 دبل زيرو. ما تحس ان اختيارك كان غريب؟ الناس غالبيتهم يختارون بريتا ولا بنيلي. والله هذه كانت بندق جدي الله يرحمه. الله يرحمه ويغفر له. المسلمين اجمعين. فغالية علي، واي بندق ثانية ما تضاهيها لا بريتا ولا بنيلي بعد. غلط بعض الشغلات يكون من الاشخاص. طبعا الله يرحمه ويغفر له. آمين وانت وتسلم. تستاهل مليون بريتا ومليون بنيلي. امين الله يرزقنا وياك ان شاء يا الله. رب. براكان متى بديت تسوي لك جروب وتطلع معه؟ خارج الكويت ولا لا بالكويت؟ داخل الكويت. داخل الكويت يعني من 2008 مع الليسن. ما شاء الله مع الليسن. طلعت كبير براكان. لا كبير الله سبحانه، كان شباب ان شاء الله. كانت ويا محمد ولد خالي محمد الهارون، وكنا نستانس وراه. كان طبعا طلعتنا البداية فري ما فري وهذا، والحمد لله. يقولون اذا براكان قنص لازم انس الكندري يكون موجود. شنو السر بنس؟ نوجه له تحية أنس. يستاهل. أنس أخو دنيا، وهو أخوه فهد والربع. أنس ما شاء الله عليه يعني طباخ شيف. هو ترى أصغر مني ب8 سنوات، وهو اللي معلمني أطبخ ترى، وهو خالد بريوجي. بس هو ما شاء الله طبخه يعني. وشنو قصة الكبسة البنية؟ لعبتها هذه، حاولت أسويها مرتين ما قدرت. شنو السر فيها؟ والله السر فيها أول شيء، شوف يقول لك الطبخ له نفس. نعم وهي يعني أنت تطبخ غير عن فلان لو تحط نفس المقادير. صحيح. لكن اللي أعرفه إنه أعتقد يحط بصل ومكرمل أو شيء كذي، حمسه أول شيء، تالي يحط بهاراته، وبعدين عاد يبلش الطبخ. يعني لها طريقة قبل بالحمسة، هي البنية طبعا طريقتها. طبعا أكيد المشاهدين فيهم طباخين لا توهقنا وياهم. أنا أمسي على أنس الكندري بالخير وأقول له ترى أنا طالبك الطبخة اللي طبختها حق براكان. ما أنا أقول لك ابشر. تبشر بالجنة يا حبيبي.
الحين إذا تعدينا مرحلة البدايات وصلنا مرحلة من المراحل المهمة بحياة بركان، مرحلة إكستريم هانترز. شلون بدت فكرة إكستريم هانترز؟ فكرة اكستريم هانترز كانت اعتقد 2017. فكرة ابو فيصل مشاير جان العازمي، ونوجه له تحية، يستاهل. وهو الربع ابو عزيز القفاص وسعد المطلق العازمي، ونعم فيهم ونعم بالحاضرين جميع. أكزود يا حبيبي. كانت فكرتها بالبداية ان يعني هم اللي سووها ودعوني وياهم واشتغلنا الحمد لله. لكن اتفقنا بالبداية ان احنا ليش نقنص ندفع من جيبنا الخاص، نقنص عفوا ندز جروبات ونشتغل بفلوسها نقنص. اساس كذي كانت اكستريم هانترز قبل ترى كانت باقل تكلفة. كانت قبل يعني احنا نقنص 4-5 جروبات ناخذ لنا قنصة لنا، عرفت؟ وجربنا فيها، رحنا دول كثيرة فيها، رحنا فيها وكذا مرة يعني. رحنا السودان، أذربيجان، أرمينيا بولندا، جنوب أفريقيا، المغرب، أعوذ بالله من إبليس، بعد في دول كثيرة والله يمكن ينسى. وجرب تركيا بعد، ما شاء الله. ورومانيا ومصر، في بعد دولتين. ما شاء الله. بركان القهوة الكحلة لها دلالة مميزة عندك. اي هذه ما تستغني عن هذه. اي والنص نص المغرب هذه طبعا مهني. المغرب من الوجهات اللي تدل على بركان، يعني أي واحد تبي تسأل عن بركان يقول ملك المغرب. لا ما انت عند الربع اللي الله شغال فيها. يعزك ويحفظك ويوفقك يا بركان. الله يسلمك اسماعيل. في شقة 28 ما تطيح. لا الشام ما شرف 8 بعد. شلون تطيح بركان؟ لا طيب 8. شوف حمام المغرب ترى مو نفس حمام السودان. يعني انت اذا تبي تقنص السودان 28 جرام لا، ارجع روح اقعد بالجبن على قولتهم، اللي هي قهوتهم يسمون عندهم قهوة. عندك السودان حمامها يصير مرتفع، مو نفس حمام المغرب. حمام المغرب يصير نازل. فالحمام النازل تحتاج فشق ناعم 28 24، ولا 24 انا ما انصح فيه، يعني خليك على 28. وفي لها مواقف واجد 28 مثل مرة كان يميني خالد بريوج الله يذكره بالخير، مسي عليه بالخير. هولندي، فنرمي حمام آخر العصر خلاص بنوقف الحمام. والله مرة جول بعيد، خالد طالعني يسوي لي كذي يعني ارمي، يعني تحب ترمي بعيد ارمي، هو بعيد مو مرمى والله، بس يقول لك رب رميته من دون رامي على قولته. طالعت كذي واخر شيء مشي خطه من طالع، كان طالع كذي كان يقول شوف والله 3 طايحين. ما شاء انصدمت الله. انا، وكانت مسافه يعني طبعا طايحين كساير. ما شاء الله. اي والله. فهذه من اللي يقول 28 ما تنوز، لا تنوز. انت تشوف لو رميت بالنادي، يعني شوفني يا ميادين الشيخ صباح الأحمد الله يرحمه ويغفر له، آمين. لما ترمي يرمون 24. شوف الشبك اللي وراك الأخضر ترى يوصل الفشق، هو بعيد بس يوصل بارد طبعا. بركان سنة الهدامة عند كل الناس بالثلاثينات والأربعينات، إلا عندك 2019 ليش؟ 2019 كانت سنة هدامة يعني، بس عدت على خير إن شاء الله الحمد لله. يعني شوف يقول لك الشيء إذا زاد عن حده مرات ينقلب ضده. صح. 2019 صار فيها حمام ما شفته أنا بحياتي، ولا شفته بالتصوير. الدلائل كانوا يدقون علي يتواصلون وياي في حمام وفي حمام، اقول له ما اصدقك، دق علي فيديو كول اصدق، كان فيديو قديم، فيديو مصور مكان ثاني. فدق علي فيديو حمام اجوال ورا بعض، المشكله مو خط واحد، خطوط وكلها ورا بعض. فيوم شفت المنظر هذا كنت انا بتركيا، دقيت على ابو جاسم مزين محمد مزين امير ما يحتاج. فدقيت عليه قلت له محمد ابو جاسم مسيك بالخير، ترى في مكان اذا ما صدنا فيه 1000 الصبح رحنا هو رياجيل. تكرم كمان. الله يسلمك السامعين. فهم راحوا، انا ما الله وفقني ما رحت وياهم. فهم يوم راحوا ما شاء الله صادوا 1500، ما شاء الله. 1490 يعني، ما شاء الله. يعني رياجيل ونص. ما شاء الله. اي والله.
فهذه يعني كانت غلطة للأمانة، ويعتبر صيد جائر يعني، سواء يعني بكل دولة. يعني ما نبي الصيد الجائر. شوف الصيد الجائر ايش سوى بالدنيا، ما أغلب في طيور واجد ما قمنا نواجهها. المهم صدنا احنا، صادوا الربع وصوروا وهذا، وصارت قضية رأي عام. رأي عام يعني حيل انتشرت عندهم هناك بالفيسبوك ومش عارف ايش. فعقباتها كانت واجد. تدخلوا الشرطة والمياه والغابات وسحبوا منه يمكن 29 سلاح، وأيضا فيها غرامات ومخالفات غالية. تبهذلنا والله فيها. وكان أيضا في عندنا كان الموسم يعني للحين مو منتهي، وفي عندي تقريبا 64 شخص مقناصهم الأسبوعين الجايين، يعني باقي أسبوعين على الموسم. فهذيل تخيل انهم طاروا من الكويت قاعدين بالفلل، لا مقناص ولا شيء. موقف الرخصة المغرب كلها ترى وقفت، يعني حتى الشركات الثانية من كثر التصوير هذا بعضهم ما قاموا يرمون الصبح، يرمون عصر، وبعضهم قاموا وقفوا يعني يوم. يعني كانت مشكلة كبيرة للأمانة، يعني وأتمنى أنها التصوير ما تنعاد يعني. التصوير سبب مشاكل. شوفوا التصوير قبل لما حنصور كفو صايدين وناسة وهذا، احنا قوانيس نعرف الصيد ما راح ينقط. أما المشاهد اللي يشوف ما له فيها، لما يشوف يقولك هذه مجزرة أنت جوعان، تناقصك أكل، ناقصك شيء. طبعا الكومنتات بعضها تصير سيئة. في ناس يقولون وجهة نظر، يقول لك هذا مو إسراف ولعب. والله شوف، هو إذا بتقول يعني أنت بين حانة ومانة، يعني أنت الحين يا ويلي منه ويا ويلي عليه. و... وإذا أفكر خير وافقه ما تقدر توقف. صح. فأعوذ بالله من إبليس. إحنا على يقين إن الصيد هذا يعني ما راح ينقط. إحنا لما نقنص يعني أنت لا تشوف القوانيس بروحها، مثلا أنت تشوف صيدهم يعني تحسب صيدهم يعني تعده إسراف ولا لا على حسب عددهم. لا، هم وراهم ستاف، الواحد فيهم على اثنين، كل واحد عنده لاقوت تقريبا. وعندك الدلايل وعندك الشركة وعندك غير ربعهم اللي جايين وياهم. وبالنهاية لما يرجعون ترى في ناس يجيبون وياهم ايس بوكسات صيد يعني. صحيح. يعني في ناس يعني انت تجيب ايس بوكس واحد يكفيك. في واحد انا اعرفه والله يجيب 4 5 ايس بوكسات. يعني بيتهم كله ما شاء الله يحبون ياكلون حمام، بيتهم عمامهم اهله. فيعني انا عادي، احس ان هذا شيء عادي يعني. يقولون إذا تبي تصيد حمام روح مع براكان، لأن في واحد ينادي الحمام. ايه عبد الهادي. عبد الهادي هذا شخص معرفتي فيه من 2016. كان ما يعرف يصفر، لكن في جروب من مالطة هم يحجز عندنا بالشركة. ففي واحد مالطي كله ويا عبد الهادي. عبد الهادي طبعا هو اللي يجيب الصيد. فهذا المالطي يصفر بحلجة الحمام، وكان يقول لنا عنه عبد الهادي. يعني ما كنا متوقعين. فهو كان يحاول يصفر، يحاول واحنا وياه ما شفت منه فايدة. لكن بعد كورونا تقريبا لا، الرجال بدع، ضبط الصوت. اعملها مرة ثانية، اعملها. عبد الهادي شوفني واعملها، شوفني واعملها، شوف الكاميرا. يلا اعملها على اساس ما يقولوا صفارة صفارة. يا سلام. يعني براكان إذا شفت حمام وراح وصفر له يرجع. ابو جاسم مزين ما يخلي، هذا خلاص معاه ابو جاسم. فيني خير غيره عن ابو جاسم. انت تعرف ابو جاسم يعني. والله اني اقعد يمه حمامتين ثلاث، مو الاجوال الكبيرة، حمامتين ثلاث من يطلعون من الجار رايحين ومن وراك، من يعني رايحين من وراك، من يعطيهم الصوت فوق تحت. ما شاء الله. وبإذن الله راح أصور لك مقطع بهالسنة إن شاء الله بالمغرب إذا الله أحيانا. بإذن الله. بإذن الله. براكان المغرب تعتبر واحدة من أكثر الوجهات اللي يروحون لها الناس، فأكيد صارت لك مواقف مع الزباين اللي يقنصون معك. شنو تذكر منها؟ والله مواقف كثيرة يعني.
ما ادري ايش اذكر لك منها والله للامانه، لكن بالنسبه للمغرب اكثر وجهه في عليها رغبه لان فيها حمامه بر. الحمامه هذه غير عند الخليج، خصوصا الكويت السعوديه يعني. يعني الحمامه نمبر 1 بالصيد عندنا، فهذا هو اللي يخليها يعني. يعني لو تبي تقارنها مثلا بجنوب افريقيا، جنوب افريقيا فيها صيد متنوع، لكن صيدها غير عن صيدنا اللي هني او غير عن الصيد اللي احنا نعرفه. يعني احنا اذا قلنا وز وباط بتقول الاغر الرمادي، يعني بعض الانواع الثانية ما تحضرني. لكن هناك في عندهم الفرعوني اللي هو الوز المصري، وفي عندهم اعوذ بالله من ابليس يسمونها سبوين جوس اللي يصير فيها مثل شوكة هني هذه. وعندهم ايضا حتى البط، يعني انت متعود هني على الخضار البلبول الشتوي الصيفي الى اخره. هناك عندهم انواع ثانية، في منها اللي بمنقار اصفر يسمونه يلو بلدك، وفي عندهم نفس الشرشير بس ما هو شرشير وصغير. وفي انواع ثانية، وايضا حتى الحمام في عندهم الروك بيجن. ف يعني ما عندهم حمامة بر. فجنوب افريقيا يعني ترى من افضل الوجهات السياحية للأمانة، عفوا وجهات المقناص. يعني وناسة وانت طالع من هني صيف، هي موسمها من 1/5 إلى 1/9. انت طالع هني من صيف داش هناك شتاء. هناك عندهم الشتاء يبلش بشهر 5 عكسنا يعني. يعني شهر 5 عز المربعانية عندهم. فهذا شيء يعطيك اندفاع انه براد هناك، خل نروح وبرد واجواء وهذا. فما فيها حمامة بر، ما يصير فيها زباين كثر المغرب، ما يصير. بركان، شنو سالفة الإيزي والستارت؟ الايزي والستارت، من قال لك يا هذه؟ والله نحضر يعني بطريقة شوف ممتازة. شوف هذه صح من بعض المواقف اللي تواجهني بالناس. طبعا انا اتحملهم صدري وسيع ويا الناس ان شاء الله، وان شاء الله انه ما بدا مني قصور مع الناس. ما يحق صوري يا بركان. الله يسلمك. هذا شخص كان قانص عندي، ما شاء الله ما عجبه شيء، ما عجبه شيء. صايد حمام والله بس مو عاجبه. فخليت بيني وبينه مسافة، وهو قانص وطالع من بعيد. أبي يرمي يومين أنا وياه جني وعطبة. يوم رمى استانس أشوفه ذبح. رحت له على الدستر هذه صغيرة قرادي. المهم رحت له، أول ما رحت له أشوفه قاعد يرمي يذبح، كان أقول له ها بشر شو الوضع يا فلان؟ كان يقول لي نازل وسريع. كان أقول أطق ستارت أحط لك إيزي يعني. ما يصير يعني، مو سوني الوضع. فهذه من المشاكل اللي تواجهني، في ناس ما يعجبهم الوضع. يعني إرضاء الناس فعلا ترى غاية لا تدرك، لكن إن شاء الله إن نكون معطين الناس كلهم حقهم. وأنت خصوصا إذا كنت منظم رحلة صيد، لا توعدهم بشيء، لا توعدهم. أوعدهم بالسكن النظيف، أوعدهم بالسيرفس الخدمة. أهم شيء السيرفس والخدمة، وإنك تكون وياهم على تواصل على طول. لأن في بعض الناس ما لها خبرة بالديرة أو قليلة الدبرة أو معتمدة عليك تشوفك أنت بس، يعني جاية بوجهك. فتواجه منهم مشاكل واجد، يعني في ناس يعجبهم وفي ناس ما يعجبهم، فعادي يعني. بركان، في وجهة نظر تقول أنا أدفع لك فلوس عشان ألقى الصيد. لا هذه قبل لا انت تدفع لي فلوس عشان تلقى الصيد، انا دافع فلوس عشان يلقون لي الصيد عشان تجي تصيده. فهمت؟ فلا تحط ببالك اذا انت دافع فلوس انك رايح، او انك دافع حق مقناص، او انك مجهز حق مقناص انك رايح صايد. ترى هذه وفقه ورزقه من الله، نفس البحر. انت بطرادك طراد يمينك هو يسحب، وانت قاعد على حالك عادي تحصل. رزقه من الله. فنجتهد و... ودائما يعني كل مجتهد نصيب يعني. أنت مجتهد وإن شاء الله أنا لك نصيب من اجتهادك. آمين إن شاء الله. بركان، أنا قبل ما تسافر المغرب أشوفك مصور شوازن. مم. الحين اللي يقنص معاك يقدر ياخذ شوزنه معاه من الكويت؟ اي نعم، اي نعم. طبعا مو كل دولة تقدر تروح تاخذ فيها سلاحك. في دول ما يعني ما لها إجراءات بهالسالفة هذه. عندك المغرب يصير، وأذربيجان، وأيضا أرمينيا وجنوب أفريقيا.
أما مصر السودان والدول الثانية شوي صعبة. بولندا يمكن، ماني متأكد والله. آه، فيعني هذه تحتاج إجراءات ودعوة من الشركة اللي هناك، من تدز لك الدعوة وهني عاد نمشي بإجراءاتها وتسوي عاد الأمر طبيعي يعني. يعني إذا بجلس معاك أقدر أخذ شوزني؟ اي نعم، سهالة بإذن الله. سلاحك مرخص إيه. ورخصته سارية، ما عليك مشكلة بإذن الله. تقدر تسافر، دز لي رخصته وأنا الوعد المطار. الله يعزك يا بركان. بإذن الله. بركان، سمعت إنك أنت ما تحب الموسيقى وقت المقناص. ايه، توترك ودك تسمع جناح الحمام وانت. شوف، هذا مرة بالسودان نرمي حمام، والحمام مرمي بالمكان اللي قبل لا نجي، والحمام إذا مرمي يعني يصير مذير، وانت خابر الموضوع والناس عارفين. فتحتاج انك تنخش وتقلل حركتك ومش عارف ايش، مو كل من الاماكن كذي يعني. المهم، فانا منخش وارمي وكاموفلاج ماكس 5 ما ادري ماكس 4 وحالتي حاله. ما وعيت ولا سوداني الله يذكره بالخير وقف بوجهي ويا آلتي فيها اوتار، دن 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 دن. اقول يا ابن الحلال وخر. يقول ليش ترى اني خروف وخر. شو تسوي في هذا؟ ما تقدر تقول شيء. فهذه من المواقف اللي بالسودان أنت بعد. شريت منه ولا؟ لا والله ما شريت منه. لا والله ازعجني لاجلي. الحمام حذر وانت لابد وحالتك حالة ويجيك هالأخ لطيف. تعال فهم عادل، تعال فهم. بركان، أعتقد السودان اللي صد فيها أكثر عدد حمام بروحك. شوف، السودان صدت فيها اكثر عدد بروحي. بس ككمية الصيد كإجمالي المغرب أكثر. يعني ما انت حكي عن الصيدة الواحدة، انت حكي عن مجموع الأيام. في أيام والله وافقنا فيها صيد وافر والله بالسودان. في أيام، في يوم والله من كثر الحمام والله إني أريح من كثر الرمي. تتعب، تريح ترمي جول، تريح الجول اللي وراه ما ترمي، طالع شوف جوف لين تنظر الجول اللي وراه وترمي. فكان تعب. فصدت والله كان خوش رقم الحمد لله. أنت عرفتها غابة بس مدر. هذا جنوب أفريقيا، جنوب أفريقيا هذه. ليش عرفتها التعريف هذا؟ يعني السودان غابة وجنوب أفريقيا غابة، بس فرق. السودان ما في إمكانيات، لكن جنوب أفريقيا يعني من ناحية تجهيز سيارات، من ناحية تجهيز المقناص، من ناحية اللانج اللي المزرعة اللي بتسكن فيها. يعني في عندهم إيحاءات حق الصيد وخشب ونفس القرون هذه وشغلات البيج جيم عندهم دائما لها انطباع حلو كتشوفها يعني. فيعني فعلا غابة مدر. شنو جربت فيها؟ شنو قنصت فيها؟ أنا أحب الوينج شوتينج، ما أفضل البيج جيم. يعني الوينج شوتينج هو الريش، الوز، البط، الحمام، فرانكولاين، الخيبر اللي هو يسمونه الكنتي. هناك له اسمه غلج شوي، اسمه جيني فارم أو شيء كذي صعب. قنفل. شنو؟ قنفل. كذي اسم صعب شوي. وصدتهم هذيل. وبالجيم ما جربته، يعني شيء عادي اللي رحت له. يعني على الشاص وسبرينج باك وصدناه. يعني السبرينج باك هو نفس الضبي اللي عندنا يشابه هناك. فهذا هو البيج جيم اللي جربته، وانا ما احب البيج جيم يعني للامانه. بركان، الستيم باك غزال ولا أرنب؟ هذا يسأل فيها هنا اسكندري. شنو القصة؟ هذه هم كنا قانصين جنوب افريقيا ونبي نرمي ارنب بالليل، واحنا في بيننا اتفاق يعني. احنا 4، انا وفهد الكندري واسماعيل الكندري وانا الكندري. فاثنين بالشد ورا واثنين بالشاص قدام. اللي بالشاص واحد يصور وواحد مساعد، عاد شوف يساعد يدور يسوي شيء كيفه. الاثنين اللي ورا واحد يرمي وواحد كشاف. فصار بالدور اللي يرمي وانا ثابت كشاف.
لين جاء دوري. صار دوري طبعا الأرنب هناك كل دقيقة دقيقتين تنقز قدامك أرنب عادي. فصار دوري، صار يعني دقيقتين 3 دقايق ما في أرنب. قبس قبس قبس، ما كان راضي يقول اني قبس. المهم ولا اشوف شيء هناك بعيد، هناك شنو؟ شنو؟ ولا انس يصرخ عليه جو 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 جو، كان يقول لافريقيا I will charge you, this is not rabbit. كان يقول this is big rabbit, go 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 go. فرحنا له يوم رحنا قربنا ولا ستيم باك. خلاص احنا طاردين الحين، وانت قلت لا سحبت زناد خلاص ما راح ما توقف. تقدر توقف. هاي الربع يلا كان نرميه والله. يوم رميناه ولا هو ستيم باك. ستيم باك طبعا نوضح للمشاهدين، الستيم باك هو نوع من انواع الغزلان بس يصير قزم حيل وقرونه قصار وراسه صغير وعيونه كبيرة، جميل تبارك الرحمن. فذبحناه وراح شوي يعني ستيم باك طلع بقربت. بقرب. بركان ما شاء الله. تجاربك بجنوب أفريقيا أو بدول ثانية مضبوطة، بس ليش حبيت الكنوب دك؟ نوبل دك هو أعتقد نوبل دك. والله انا اشوف هو ترى مسميات الطيور ترى تصير واجد نفس عندك هنا البصل ترى يسمونه اكثر من اسامي. فعندك انا عرفت ان اسمه نوبل دك. الامانه هذا يوم احنا كنا قانصين والحمد لله كنا صايدين يعني وز، كل يوم قاعد نصيد هاك يعني احنا نروح له دائما ما شاء الله عنده وز. ففي يوم قال باكر تقعدون متاخر، بوديكم لبده بوديكم عفوا بحيره الوز، وهو جاي بالخبره انتم تكونون موجودين ترمونه وهو جاي الخبره. يعني نبلش رمي يمكن على 7 الصبح 7:30، ترى متاخر شوي. المهم يوم رحنا ولا الوز داش سابقنا، عصب الافريقي ايش سوى؟ حذف الكراسي ايش سوى؟ كلنا نعصب عادي يعني. فيوم قعدنا شوف في وزة بينهم برقة، وانا ترى فيني اعمل الوان شوي، بس اشوفها لونها لونين ابيض باسود، ما ادري شنو هذه. الفرعوني الثاني هذا الايجيبشن قيس هذا شبعانين منه صايدين منه واجد. قلت حق الربع نبي هذه، خليك من الباقي كله، نبي هذه نبي نشوفها من قريب شنو هذه. ما معي دربيل ما معي شيء، اول مرة اشوفها. الله وفقنا صدنا 3. ما شاء الله. اي والله صدنا 3. عاد بعدين يوم صدناهم وصورنا وهذا وعرفنا نوعها. اذكر كان في شخص ما شاء الله هو خبرة بالطيور، يوم حطينا صورته هو اللي كتب لي اسمها. فما شاء الله طلع فيها شحم مو طبيعي ولذيذة، من ألذ الأكلات اللي أكلتها يعني، مو بس بالبط، والله من ألذ الأكلات اللي أكلتها بحياتي. يعني شفت شلون الناس محبين الستيكات سام يقول لك الواقي والفلاني، لا أنا أقول لك نوبل دك. الله. إيه سوى لنا إياها أنس اسكندري، وترى حتى طبختها عليها سالفة هذه. شلون؟ يوم صدناها أول يوم أنا كنت مريض، أنا اليومين كنت مريض. فيوم صدنا شلون؟ اي يوم صدنا هم راح بياكلونها تعبان مسده في الفراش، قالوها وقاعد يحروني. كان ادرى ربعي خليك نايم طعم طافك الطعم طافك. صارت بكبدي، صار باكر حتى الفارق قاعد يمدحون الاكل، فيعني يعني التوب حسيتها يعني. فصار باكر رحنا نبي نرمي وز، وبين ستيشن اجهزه باللبدات احنا، ونرمي الوز الفرعوني، واللي يمر فوقي جول عند راسي فوقي في هذا النوبل داك يمكن في 5 ولا 6. من شفته ذبحت 3. ما شاء الله. أول ما ذبحتهم كان أمسك الرجال قلت لهم ابشروا بالعشاء اليوم. قلت ابشروا بالعشاء اليوم. يا كفك الطيب، أنا ما أبي لهم أبي لي أنا بجربه. هم ذاقوها خلاص. هم بعد العصر تعبت قلت ماني رايح وياكم وراح يرمون. دزولي بالجروب قالوا مشاري لو ما عليك امر حط جهز الطبخة وهذا على ما نوصل، لأن رمي العصر بجنوب أفريقيا يعني مو طويل، يعني ترمي من طيحة يعني بلش رمي قبل طيحة الشمس بشوي لين تغيب الشمس شوية. أنا من سدح قالوا لي كذي والمطبخ بعيد تعبان متدفي بارد كان والله.
رحت المطبخ تعبان ما أشوف قدامي، كان أبطل الثلاجة شفت النوبل داك هذيل بشيسهم، والله العظيم غلطة، كان أحطهم بالجدر على طول بدمهم، منظف بطونهم الحمد لله. حطيتهم دمهم، حطيتهم خلصت، قال لي أنس حط، طبعا المعلم أنس قال لي حط البهارات عدلة كذا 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 كذا. حطيتها، رحت زدحت، طبعا ما في سيرفيس هناك إلا بالغرفة لأن الواي فاي من الغرفة يعني. يوم وصلت الدار ولا التليفون مولع، يقول مشاري عاد غسلها لا تنسى، نعرفك نساي نعرف شنو. فهد أنس شماته، تذكرت وانا الحين كذا حطيتها بجدر الضغط، جدر الضغط يا سيدي تبطل. اي والله. كان اقوم واركض المطبخ مره ثانيه. يوم رحت بطلع ولا الطباخ قال لا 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 تبطل لا تبطل لا تخرب الطبخه. قلت له بس اقول انت اللي طابخ انا ما سويت شيء. كان يقول لي تم على مسؤوليتي. قلت حلو فلت منها. كان اقوم عاد رحت بعدين الدار على ما جاب الربع. طبعا بعد جدر الضغط مده يحطونها بعدين لين تصير لينه ويحطونها بالفرن. حطيناها بالفرن، حطيناها كلينا ولا نفس طبخة أمس اللي هم يقولون وقاعد ياكلون، وكلينت وياهم أنا بعد. كلينا وأمورنا طيبة، شيء خيالي فاخر. ما شاء الله. يوم كلينا خلصنا كان أقول لهم إيش رأيكم فيها؟ كان ترى أنت مو طابخ، هاي قايل تسوي كذي شيء. كان أقول لا بس أنا طابخ، قالوا مو مغسلها من دمها. صار السرطان بالدم. هو شوف احنا الدم طبعا نغسله ما نخلي شيء، بس الحمد لله انه ما طلع طعم ولا طلع شيء، يعني نفس الطعم اللي امس. الحمد لله. اي والله، فيعني تلسبت يومها من الربع شوي. بس كانت يعني تجربة قوية النوبل داك، شيء لذيذ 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 والله خيالي. وهو السبرينج باك بعد اللي صدناهم حطيناه بالفرن. بس الناس يقولون لحم الغزال مو حلو. ستيم باك والله ما يازلي، كان شوي ما يازلي. السبرينج باك طبخناه مرة انا ابو فيصل شارجان، ما ضبط ويانا اللحم تعرده. يمكن احنا مختارين قطعة اللحم غلط، او يمكن احنا مو عارفين. طبعا الناس اللي بالبيجين يمكن عارفين زيادة، لكن احنا طبخ وجدر هذا اللي نعرفه. ففي شيء يقول لك ان الغزلان بعضها اذا طردتها ورميتها لازم تصير الغزال بدون لا تحس فيك، لان اذا طردت الغزال ورميته تصير اللحم تعرده شوي. فهذا اللي انا سامعه عن الغزلان، وهذه جنوب افريقيا. اليوم بوراكان ليش أنا أعتمد على وكيل أو على شركة أقدر أنا أروح عن طريق الشخص اللي يتعاملون معاه أحسن لي وممكن أوفر. هو طبعا اوفر، طبعا اوفر، واذا انت عندك علاقه طيبه بالشخص هذا اللي رايح له واثق فيه وتعرف شغله، روح له دايركت تنصحك، يعني لا تستعين بشركه. لكن بالنسبه للشركه، الشركه يعني اذا كان انتم يعني دمعتك بكلام ومعطيك من A to Z وبينك وبين اتفاق، يصير هو جبيلك اذا اختلف الموضوع، اذا رحت هناك وطلع مو نفس الوضع. اما بعض الشركات يعني اقلب من دبش، يعني تجيبي لك مرات اذا صار اجنبي ولا كويتي تقدر تاخذ حقك منه. صح. هنا الكويت صغيره يعني اذا ما حرصت منها بتنحز من العامه. صح. عرفت؟ فيعني خل تجيبي لك كويتي احسن لك. يعني في حال واجه الشخص مشكلة مع الأجنبي ما راح يقدر ياخذ حقه، بس بحال هو مع شركة كويتية أو شخص كويتي يقدر ياخذ. طبعا اكيد. وفي شغله ثانيه بعد، يعني بالنسبة إن لما يكون وكيل كويتي قاعد ينسق حقك أنت يا كويتي أو خليجي، إحنا طبعا طبع واحد. أما إذا رحت هناك عند المغربي دايركت أو رحت مثلا عند أي دولة دايركت، يمكن هو ما يعرف شنو أنت اللي تبيه، أنت شنو جوك أنت. أما الكويتي يكون صاحبك رفيجك وعارف الشغل الشركة اللي هناك، عارف أنت شنو جوك، وين يوديك وين يوجهك، وين يحطك، شنو السلاح اللي يعطيك إياه، شنو الأمور هذه. تصير فيها ترتيبات يعني معينة. طبعا في بعض الناس دقيقين يقول لك أنا أبي بريتا، أنا أبي بنلي، أنا ما أقدر مرات يعني بكل الدول أوفر لك السلاح اللي تبيه أو شيء كذي. لكن في بعض يعني يكون جميل كويتي أحسن للأمانة. أنا أفضل كذي عشان سهل التواصل وياه ويطلع لك اللي أنت تبيه وعارف مخك. بوراكان موقف ما تنساه بجنوب أفريقيا، أعتقد بكورونا. إيه رحت لها بكورونا.
كنا نبي نروح جنوب أفريقيا، وأعتقد ما أدري شنو سالفة الطيران. فرحنا من الدمام، حركنا بسيارة من الكويت ورحنا الدمام، وطرنا من الدمام رحنا جوهانسبيرغ. رحنا قنصنا صيد وناسة وأجواء، وعندنا جروب هم بعد نفس الطريقة حاجز ويانا، بس يبي يجي عن طريق الدمام، يعني نفس دربنا. فاحنا هناك فجأة احنا يعني مقطوعين بالمزرعة وناسة وهذا، ما ندري عن أحد. فجأة ولا ينادينا الأفريقي شوفوا تلفزيون، ورينا تلفزيون والديرة فيها انقلاب. Has seen some of its worst violence since the apartheid era. They must know that they will shit with us, they get it. Fueled by inequality, the pandemic, ورمي يعني بين الشرطة والناس بالشارع. الوضع خطر كان، يعني لو انك تشوف فيديو وانت بالدولة هذه ودك تشوف لك اقرب جحر. ودك تنجحر يعني. فقال لنا ان لازم تكنسلون مقناصكم وترجعون الديرة، الوضع ما يطمن وانا ما بيتحمل مسؤولية، احنا خطر الوضع. وقال دقوا على الجروب اللي جاي خلوه يكنسل وهذه فلوسه كاملة. وخذينا وردينا، عاد هو ردنا الرجال. يوم ان ردنا عاد واحنا رادين من كثر ما ان الوضع خطر، كان حاط وياه فرد بفخذه. اي سيارة واقفة اي شيء يشك فيها احنا ربشنا بالسيارة، بريك فجأة يسوي. خفنا زيادة من سواقته، مع انه ما شفت شيء قدام عيني، والله للحين ما شفت شيء يعني. وانا من شفت بالتلفزيون قلت ما راح اشوف بالمقاطع عشان لا اخترع ولا شيء، خلها لا طلعت من الديرة نشوف. المهم وما بلغت اهلي ولا بلغت احد، وما حد هنا عنده اخبار جنوب افريقيا 100%. رحنا يوم وصلنا المطار ولا يقولنا ما تطيرون، انتوا كويتيين وجنوب افريقيا دولة موبوءة، والدولة اللي بتروح لها السعودية، وجهتكم السعودية. فالسعودية ما تستقبل ناس من دولة موبوءة الا رعاياها اللي هم السعوديين. زين غير بدل، احنا كل ترانزيت ما في ولا دولة بنروح لها، يعني ما في دايركت من الكويت. غير قال ما غير لكم، ونفس علينا والله. قلنا اقرب فندق، ابي اطلع من بس احط رجلي برا كذا ادش الفندق، ما ابي اشوف الشارع، ما ابي اشوف الناس. طلعنا ولا في فندق قريب من المطار على طول ماشي، سكننا فيه. جينا من باكر نفس الشيء، طبعا عفوا حجزنا بالليل تذاكر على طيران تركي. رحنا ويانا تذاكرنا وطيران تركي الحين يمكن غير وضعه. يوم رحنا كان يقول نفس الشيء ما تطيرون. لا كذي وهقة. وجنوب افريقيا بعد صار وياه موقف ثاني بعد، وبنصح اللي بيروحون للحين بعد شغله، اللي بيروحون جنوب افريقيا يسوون هالشيء هذا. عدينا الليلة وياهم مني مناك ومشونا حلو بطريقة ما. المهم طلعنا فافتكينا منها. اما جنوب افريقيا مرة طارت علينا الطيارة، مو غلطتنا والله، يعني فجأة قدموا وقت الرحلة. فيوم رحنا اعطونا التذاكر قالوا يلا يمديكم تروحون توصلون. مني مناك كانت ويانا اسلحتنا بعد، فاجراءات السلاح ترى تطول شوي، بس بجنوب افريقيا ما تطول. يعني عندك في المغرب شوي تاخذ لها وقت، جنوب افريقيا سريعة، بس بالنسبة انه ما في وقت حق الطيارة الحين بتروح بتدش، يعني انت مطول انت يعني. المهم رحنا، يوم ان رحنا طارت علينا الطيارة ما رضوا يركبونا، فاضطرينا ان قلنا نبي نطلع ونروح ناخذ لنا فندق ولا شيء. فيوم ان لما نطلع قال لا ما تطلعون من المطار لان انتم فيزتكم وان انتري. فهمت؟ يعني ما يصير تدش مرة ثانية، انت الحين ختمت خروج خلاص. فندق المطار فل، ورحلتين كانوا طايرين على الناس او 3. فقعدنا يمكن حوالي 17 ساعة بالمطار، وهم حجزنا تذكرة ثانية. واجد ترى علينا طيارات. اللي سافر لابد يعني تصير المواقف هذه. طبعا. بركان إذا قلت لك الحين عندك إجازة شهر 11 وين راح تروح تقنص؟ والله شوف، شهر 11 في 3 دول أو 2 دولة. دولة ثالثة سمعت شغلة ما عجبتني فيها شوي. أنا بالنسبة لي عادي يعني، بس إن الناس يمكن ما يقدرون. شهر 11 ترى أرمينيا فيها ألذ بط تاكله. أرمينيا فيها بط سمين شهر 11. يا سلام. اي والله ترى رخيصة الديرة، يعني تكلفتها رخيصة ومقناصها رخيص.
فشهر 11 إذا تبي تاكل بط روح أرمينيا، يمكن ما تصيد واجد لكن تاكل، تستمتع بالطبخ والقعدة وهذا. وعندك أيضا بولندا. بولندا شهر 11 ما رحت لها، أنا رحت لها شهر 10 وصدت فيها، توفقت الحمد لله. بس شهر 11 يقول لك البط والوز أكثر من شهر 10. فيعني شهر 10 تذبح وز بس ما تذبح بط، تذبح شوية. شهر 11 تذبح وز وبط. يا سلام. أي نعم. وفيها يصير وز وفير. ودائما ترى بولندا شهر 11 عندي اللي أنا أتعامل معاه فل. يعني إذا تبي تحجز مثلا شهر 10 لا، تحجز من شهر 7 8. عرفت؟ فيعني عليها إقبال. وترى مو طايحين فيها الخليجيين، أغلب اللي قوانيس ذاك الفل ولا عن طريقي أنا، هذيل أغلبهم إيطاليين ومن برا، مع الناس مع الرجال اللي أنا أتعامل معه. يعني ما يقدر يدخلك بهالوقت إلا إذا حجزت مبكر. فهذه بولندا حلوة. وعندك ترى في وجهة جديدة حلوة يعني روسيا، يعني فيها صيد. أشوف اللبدة يعني في لبدات يصيدون وأنا بنذكر أرقام بس صيد ما شاء الله. صيد. لكن فيها شغلة واحدة، هذه من عواقب المقناص. يقول لك لما ايش الخبرة على ما توصل اللبدة درب، هذيل ما ادري يسمونهم المراوح، هذيل الطراريد اللي فيها مراوح. فلما توصل اللبدة خلاص انت انقطعت للمغرب، تلفونك ما في سيرفيس، الروسي ما يدري عنك. هذا الكلام اللي انا يعني سمعته، يعني ما ادري شنو، كل يذكر ما واجه يعني. بس ان هذا الوضع يعني شوي ترى خطر يعني، خاصة اذا واحد اول مرة حاجز عندك، في رهبة من الماي، في حصل له موقف، حصل له شيء، يعني شوي الواحد ياخذ الحذر. هذه الشغلة اللي ما عجبتني فيها المساعدة الدولة اللي قلت لك عنها يعني. بس هذا اللي فيها، ولا فيها بط والله. بركان، شنو اللي يميز البط عن أي حيوان ثاني؟ بط ذكي، ولو انك تعرف ترمي ترى ما تصيده عادي. لو انك ما تعرف يعني عفوا، لو انك تعرف ترمي بس ما تعرف شلون تدخل البط عليك وشلون تتعامل معه، ما راح تصيده اذا انت كنت مش نص. لان البط يعني على النوع اللي بمر عليك بتغير نغمة وتقصر وتعلي، والخيالات وتجهيزه ترى طويل يعني. البط شوية يبي له شغل شوية، مو نفس الحمام قاعد تحت الجرة البس ديري وطعطع. الحين البط شوية يبي له شغل. ويقولون يحتاج لبس خاص. اي اكيد. البط حذر، لازم لبس على حسب الوضع اللي انت فيه. وفي ايضا دول يصير فيها اللبس بارد، عفوا باردة، تحتاج لبس دافي حيل، نفس أذربيجان مرة حاشتنا يمكن ماينس 11 ولا ماينس 12 تقريبا. وهو وعلى قولة الأذرة لما نقولها برد يقول شنو؟ يقول no wind no cold ونو سكاي، ما ادري نو وش الغيم، نو دك. نو ويند نو سكاي نو كولد نو دك، يعني اقعد. بركان، شنو قصة السبكي؟ منو؟ السبكي. السبكي وحازم الطحاوي ومحمد طحاوي وعيد العجيب وناس واجد، والبس بعد ما نبي نذكرها، ما نبي ننسى أحد فيهم، والله ونعم فيهم. هذه الناس تعاملت فيهم بمصر، جلست وياهم. هذا السبكي طبعا احنا لما رحنا كنا رايحين عن طريق حازم طحاوي نعم، ورجال شرى من عندي، شباب الطيب، ورجال كريم وفي خير. يوم رحنا له قال انا بضبطكم مقناص استثنائي كلمتك. فقال بوديكم أسوان والشرقية والمنيا، وراح يخلينا نرمي فيهم ثلاثتهم، لكن الشرقية راح يخلينا نرمي فيها افتتاح. الافتتاح بالمغرب عفوا مصر، المغرب ذبحتنا والله. اي والله. اي والله. فالافتتاح بمصر يصير عندهم اعتقد 15 11 او 15 10 نسيت، ما خاب ظني 11. شو يسوون عندهم؟ خبرات، كل عائلة لها خبرة. هذه ما يصير تلفين الا عن طريق فلان وعن طريق فلان، وهذا معلش احنا شطينا عن السبكي شوي، بس السبكي تابع حق حازم. ف يعلفون فيها البط وتجي ترميه بالوقت اللي يتفقون عليه، يعني يسمونه جمعية الصيادين.
نرميه من جمعة لجمعة، ما نرميه كل يوم عشان لا يتذير البط ويروح. وليش يرمونه كلهم بنفس اليوم؟ لأن كل عائلة لها خبرة. إذا أنا رميتها بخبرتي يطير، يجي خبرتك ترميه يطير منك، يروح خبرة فلان، فيدور علينا كلنا. البط ما راح يريح، ما راح يقعد، راح نرمي كله. فالحمد لله صدنا فيها أكثر الدولة صدت فيها بط يعني إيه ترى. وأما السبكي عشان نسيت أنا شطيت. مرة كنا بأسوان وقالوا لي أنت مكانك في مثل لسان بالماي، احنا نقرص عند مية النيل على قولتهم. ففي لسان بالماي قال لي أبيك تدش. دشيت عشان ما بيتلف نفسي، دشيت حافي، مشيت بالماي للركبة عادي متعودين، مو برد الجو عادي. مشيت وعلى شق النور يعني تشوف وما تشوف. يوم اني وصلت الحمد لله يعني الله حماني في اليوم هذا. من بعد الله شفت الصخر الكبار يعور رجله وتدوسه، فانتبهت، قمت انتبه على رجولي وادوس. والبلبول اللي حوالين يمين يسار اجوال، الحين ادوس على صخر، ارمي، اخرب على ربعي. ما يصير ترمي الا لما كلنا نقعد ناخذ الوضع، عارف. اشوف الاجوال، اشوف الوكاد يومني وانا امشي بدوس يعني بخطي ولا رجلي فوق راس ام جنيب. يا ساتر. اي والله لافة على نفسها ونايمة. يوم شفتها شي رجعت رجلي، الحمد لله ما دست. رجعت كان امسك صخر واذبحها، ما بيرمي في شقة عشان لا اطير البط. ما بيرميها. فذبحتها. المصري قاعد يقول لي طخها السبكي، طخها. قلت له اسكت. يصرخ البط يا ابني حوالي، قاعد يطب يمين يساري، انا مذبوح ماني قادر ارميه، وهذا يصرخ يقول لي طخها. شو طخها؟ المهم ذبحتها بصخر. يوم رحنا السبكي صار سبيكة. قام يرجف. وصلنا وانا صراحة يعني ما ادري، هي مو شجاعة، هذا يعني واحد بايعها اللي يسوي شيء. انا المفروض ما اسوي هالشيء ولا انصح احد يسويه. ودائما اللي بيقنص يدفع صدقة تدفع البلع، على ما قلنا قبل شوي. ف هو نزل يحط لي الموج وهذا، انا حطيت كرسي. لسانه صغير يعني ما تقدر تختار مكان. يوم شفت كله جحور هاي. حطيت كرسي وقعدت واقول له حط الخيارات. يقول لي يا مش، قلت له حط الخيال برمي، ربعي يبلق عدو الحين بيرمون قبلي. حطينا. يوم حط الجناح مال الموج كل شيء طايح، كل شيء طايح، ما يثبته، عينه كذي خايف الرجال. جاي يمي وشافني صامله برمي ومشغل جهازات، كان قعدت له دقيقتين ثلاث. كان يقول لي مشاري انا حروح العربيه اجيب حاجه وارجع لك تاني. وهذا وجه الضيف، وانا وياي خيالات وموجو وجنطه وفشق وبندق وكرسي، اغراض ما يشيلها واحد يعني. شلت الاغراض كلها وغير اللي جاره، كان تعب يعني. طبعا طول علي، ما جاء مره ثانيه طبعا، دق الليخ. زين. المهم يوم رجعت وانا راجع ولا اشوف ام جنيب ثانيه، قلت ما هي لحية بطة الحين والبطار وهذا، خل ارميها. انا بعد يعني مثل ما تقول عفت المكان، استوعبت ان الوضع خطر. كان اقوم. المهم انا راد لقيت ام جنيب ثانيه، هذه قلت ماني مخاطر ارميها، البطة طار وخربت والسبكي قب وربعي خلاص. المهم كان اقوم وارميها، رميتها. رحت هناك شلت الاغراض، سبكي يطالعني من السيارة ما يرد علي. سبكي اصرخ عليه ما يرد علي، متسند على الكرولة ما يتحرك. يوم رحت كان اقول له ليش ما تجي؟ اقول له كنت حقيق. عرفت انه خايف. فرحنا بعدين، قلت حق الربع انا خلاص عرفت المكان، قلت لهم خلينا نرجع. كانوا يقولون الطريق ساعتين رايح وساعتين راد واحنا نبي نرجع هني نرمي عصر. قلت لهم خلينا نرجع، ما ابي اقول لهم شنو شفت وهذا يمكن يضيق خلقهم. هذا ماكو حنج. اقول لهم ام جنيب شايف ثنتين طلعوا لي هاك وذبحتهم. ما عبد الله عايد الله يذكره بالخير وخالد برايوج قال لا عادي قاعدين، وانا هم عندي عادي يعني، بس انه تضايقت يعني ما صد شيء وهم ما صادوا. حسيت ان الوضع فلس اليوم كله يعني، ما حسيت انه فيها صيد اليوم. كان نقوم نحط فرشتنا وشاينا وهذا، وحر ذبان، الوضع ما ينقعد فيه. اللي تنام ما تقدر تنام. سيارتنا سوزوكي هالكبر احنا 5 فيه، جيب سوزوكي صغير وعندنا كرولا بعد. المهم فانا قلت بنام داخل السيارة،
بمد رجولي ما تقدر، ذبان السيارة ما أنت قادر. رحت انسدحت وياه برا، وكلت أمري لله ونام يمشي، خلاص طفيت المخ ونمت. بطلت عيني، ما أنا متوايد يعني عفوا، بطلت ولا عقرب أصفر هني قاعد يمشي على فخذي، وخالد بريوي قدامي. اول ما شفته خالد مو قلت لك خلنا نمشي، قلت له مو قلت لك خلنا نمشي، كان طقه كذي عليه. اول ما طقيت عليه نقز، قلت لكم خلنا نمشي يلا قوموا، قالوا والله احنا ماشيين. ونقعد للعصر، وتوفقنا والله صراحه صيد العصر يعني، الحمد لله ان قعدنا يعني. فهذه من المواضيع اللي تحوشنا ودائما انا انصح ادفع صدقه تدفع البلاء. في مواقف والله واجد صارت لي، خصوصا انت لما تكون قانص ترى يعني فيها امور فيها بعض، يعني لا نكون يعني المجاملة وهذا، فيها بعض الأمور الخطرة، فيها بعض الأماكن ناية، في دول تروح لها موبوءة، يعني في عندك السودان يكون فيها ملاريا وفي ناس توفوا منها الله يرحمهم، يعني لازم تكون ماخذ احتياطاتك، عرفت؟ فالصدقة تدفع البلاء بالأول والأخير، أحسن من الاحتياطات كلها. نعم صحيح. إي نعم. أول شيء الحمد لله على سلامتك، الله يسلمك. والله يكافيك شر المجنيب وغيرها. آمين يا رب المشاهدين والمستمعين. أنت ذكرت مصطلح موجو، شنو يعني موجو؟ شوف، موجو هي شركة أساسا حق تصنع الخيارات مالت البط، خيارات البط اللي هي المجسمات عشان اللي يعرفون المشاهدين. فهذه كانت يعني هي اللي تتحرك، هذا دائما إذا حطيتها يعني لازم تحط لك خيارات أنواع وتنوع بالخيارات وتحط هذه، فهي جناحها يتحرك، يوهم البط إن بطة تبي الطب أو هذا فيجذبها، فيعني ضروري بالصيد الموجة يعني تحتاجه. زين بركان، شنو اللي يخلي المقناص بمصر مميز؟ من بعد الله حازم الطحاوي. وأنا ممكن. أنصح أي شخص من بودكاستك هذا، أي شخص يبي يروح مصر يروح له. أنا ما اشتغلت وياه لأن أنا ما أنظم رحلات إلا برخصة صيد رسمية. إذا عندك رخصة صيد رسمية أدز لك زباين. فيعني لما راح عفوا اللي مميزها إنه قنصنا بأسوان. أسوان يعني كان فيها كمية بط، وبطها قفري اللي ما سمع صوت الجهاز ولا سمع صوت البندق. يعني لو عندك أخيس جهاز داش عليك، أنت عندك جهاز أحسن، إحنا أنعم وأكرم. وكان عندنا رجال يسافر بحلجة هم بعد نفس عبد الهادي، بس هذاك بط، هذاك كان ما يحب يرمي بط، يحب يطرح طيور. فعنده كوخ بالبر، ندق عليه مطفي جهازه ومنحاش، ما يبي يجي ويانا الخبرة، يقول ما بي البرك يقول. فحازم يروح لليل الكوخ ياخذه، يقول أنت ضروري ويخلي ويانا. فكان والله يصفر يعني من أحذر أنواع البط البلبول، يعني خلاه قدامنا يعني بمسافة أقل من 10 أمتار دخلها، يعني تخيل داش داش خلاص مرمى، كان يمسك قال انطر شوي أدخل عليك أكثر، ويدخل أكثر ما شاء الله، يعني رجال يعني فني بتقليد الأصوات. والمميز فيها ان البط لما يصير ما سمع الجهاز وما سمع الرمي يدش عليك بسرعة، فيصير سهل. ودائما البط الأجوال الكبيرة تنطر عليها على ما تفتر وتدش وهذا، يعني تخيل تشوف لك جول في شرشير 70 و50 وأكثر. ما شاء الله. صح، هذا لا أنا أتحكي عن الأجوال اللي تدش بسرعة، هذا غير الأجوال الكبيرة، فيطق فرتين داش عليك. فكان الوضع حلو يعني، صدنا فيها والله، طفنا 400 والله. ما شاء الله. اي والله احنا 3 رماية، انا وخالد بريوج وعبد الله عايد. طبعا كل صيدنا كان عفوا اغلب صيدنا باسوان. لما رحنا الشرقية شفت من ساعة موضوع البرك اللي قلت لك عنه، هو في خبرة اهلها خونوا. شلون؟ انا اقول لك ترى راعين الصيد شوي فيهم شطانة يعني. ايه عيايرة، هم اتفقوا خلاص اتفاق نرمي الجمعة. ايش سووا هذيل السين من الناس؟ خلوا الناس كلهم يرمون البط، قلت لك راح يفتر، يروح من خبرة لخبرة. الخبرة الأمان اللي ما فيها رمي في قاعد فيها، فهذه خبرتهم ما فيها رمي، ما رموا اليوم، فالبط صار كله عندهم، فرموه من باكر أول الأسبوع الجاي، فخربوا. تخيل هذا بس خرب علينا كلنا، يعني الافتتاح يعني اللبدة ما تطيح لك، يعني 70 بطة اللي أنا سامع يعني ما
رحت ما توفقت فيه، يمكن غيري توفق واخبر مني. انا صايد 3 يعني ما كان فيها بسبة التخوينة هذه. فكانت يعني حلوة تجربتها. أما رحنا المنيا، بعد المنيا ما صدنا فيها يعني، كان بطها يعني أنا ما يعجبني البط اللي أكش لك إياه وتطير، وهذا حتى قفري تبي تشغل له جهاز يداورك. ترى الصيدة حالاتها يعني تتعب عليها شوي. صعوبتها. إيه، أما أروح عند قصر بصفق لك تطير خضارية عمرها 60 سنة ترميها ما داعي. صح. إيه. فيعني أنا أقول لك أسوان كانت هي اللي مميزة فيهم. براكان بين كل هالتجارب في تجربتين ما تكلمنا عنهم ولا تطرقنا لهم. شنو؟ أنت تفضل تركيا ولا رومانيا؟ ولا واحدة. جربت 2 والاثنين سيئات. ليش؟ شوف، أول شيء كنت أنا حاجز حق رومانيا وياي الربع ناصر الوسمي وخرف بن جليدان وشاعر جعان أبو فيصل، نبي نرمي برومانيا. فيوم إن رايحين المطار بالطريق دق علينا الروماني قال تكنسلت رخصكم. شلون تكنسلت رخصنا واحنا حاجزين وكذا؟ فقال لنا يعني تكنسلت في قوانين عندهم عسرة، إذا تبي أشرح لك إياها حاضر، وإن شاء الله إني أكون ملم فيها شوية. فقلنا إحنا ترانزيتنا تركيا، دقة لحم تركيا تاكل لحم لين تشبع، 4 كيلو بعد الوياش. رحنا احنا قاعدين ما جالس الفاضي، قاعدين تمشي تروح مصطفى مشروع تحلي مش اسمه، كان نقوم اقول ناصر خل نروح اذربيجان، خل نروح الديره الفلانيه شيء. اقول له قال عندي واحد بتركيا تبي نجربه؟ قلت نجرب اي شيء الحين قدامي بجرب. انا ما احب سفر السياحه، ترى احب سفر الصيد من قناص. كان يقوم كلم التركي ابن الحلال، خوش رجال والله محترم، بس ما عنده صيد. حجزنا له ورحنا منطقة ثانية، ومن المطار للمكان والله 4 ولا 5 ساعات، درب طويل، وما يتكلم لا عربي ولا انجليزي. ترجم من جوجل انه يقول انه يقول انه يقول. يوم قلنا له عاد شنو الوضع هناك، شرح لنا. رحنا ولا الوضع نائي يعني، نائي جدا يعني، غرفة بنص حرث. واذا بتروح اللبدة تروح لها بتركب مثل الحراثة هذه أو شيء مالت الزرع، وحديد بحديد ما فيها كشن، ماكينتها هندل. والله إن أنا وناصر كنا نتدفى بقزاز الماكينة، كأنها روبوت مكان مخيمات. المهم 1/4 ساعة على ما توصل الخبرة، ومن الخبرة تركب طراد خشب ماكينته ضعيفة، 45 دقيقة يلا توصل للبدة. يعني تعب يعني، انت لازم تقعد كم واحدة الفجر عشان ترمي 5 فجر. وكان الصيد فيها موافر خفيف، وما صدنا ذاك الزود. اما رومانيا قنصتها بعدين، حطيتها براسي يعني، شو ما رحت لها، كانت اول مرة بروح رومانيا، قد قلتها بخطط لاحق بعدين. ورحت رومانيا. يوم رحت رومانيا قوانينها زايدة يعني، اوكي حلو السيفتي وحلو انك تكون منظم الصيد وكل شيء، بس مو اوفر. يوقعك على ورقة قبل لا تاخذ الفشق، قبل لا تاخذ البندق ورقة، يوقعك ورقة ما ادري شنو اسمه. ترى كان فيها توقيع واجد والله. تحط سيفتي اللي هو القفل على الزناد، وانك تعهد ان البندق تحطها داخل سيفتي بوكس تقفل عليها. وشنو بعد؟ وفي عندهم انواع ما يصير ترميها. طبعا الاسوان معروفة عالميا هذه ما نرميها، لكن عندهم الشهرمان والصواي ممنوع. فيعني كانت يعني تجربة يعني. رومانيا اللي بيروح لها انصح يا انك تروح لها بحالتين، يا ان اذا قالوا لك باكر الموسم يفتح خليك باكر انت ترمي هناك حلو، او انك تراقب احوال الطقس، متى ما قالوا ضباب روح، لان الوز يشوف وحذر. فاذا صار ضباب ما يشوفك يسمع صوت الجهاز يجيك على الجهاز، فتاخذ حقك منه. فغير الضباب اول موسم لا تروح. براكان، أنت قلت أنا أفضل السفر للمقناص على سفر السياحة. أنا أعتقد أنهم وجهتين لعملة واحدة. السفر للمقناص هو سياحة،
هو سياحة بس سياحة من نوع آخر. يا سلام. إيه يعني سياحتي أنا وياك مو سياحة الناس كلها. أنا بستانس يمكن لما نروح محلات اللي يبيعون فيها ملابس البط. إيه. وأنت أكيد عندك تجارب ببعض الدول. أنا شفت مرة صورة حق بنتيل صغير. البنتيل هو نوع من أنواع البط، البلبول البلبول. نغمة تليفوني هذا. إيه. مصورة بواحد من المحلات. فهل هذا ضروري انك انت لما تروح دولة تزور اماكن او محلات اللي يبيعون فيها ملابس صيد؟ شوف، أنت كونك رايح وعارف الدولة اللي رايح لها عارف الوضع اللي تاخذه وياك، لكن أنت إذا تبي تشتري اشتري من برا أرخص من هني. هني ربنا يقلبون الدولار دينار، عرفت؟ فلو تاخذ من برا أحسن، يعني يصير أرخص لك، ومنها تشوف وتعرف، وفي شغلات يعني تشوفها يعني ما مرت علينا. يعني احنا من متى نقنص ونروح نرد؟ والله توني راد من جنوب افريقيا، في شغلات اشوفها جديدة علي، عرفت؟ يعني نفس الصفارة اللي عندك هذه هنا، انا اول مرة تمر علي هذه مالت الحمام، عندي واحدة ثانية غيرها. فيعني في شغلات يعني تكتسب معرفة، حتى لو انك ما شريت تكتسب معرفة، والعين لها حق، تبي تشوف تبي تستانس. وهذه وجهة نظري، يعني انك اذا راح تدير حاول تشوف شنو يعني المحلات اللي عندهم وكذي. دائما يقولون لي اذا انا عليمي اقدر اروح اقنص. يعني شلون؟ ما فهمتك. يعني اذا انا ما عمري استعملت سلاح، ايه ما عمري رميت، ايه اقدر اخذ تجربة مع واحدة من الشركات واستمتع. تقدر تقدر تقدر، بس انه ما تكون اي دولة. يعني خل هالدولة تكون جنوب افريقيا مثلا، لان انت لو بتروح مثلا، انت هو عليم الرجال على كلام، لو مبتدئ او مو عارف يرمي، ما يعرف يرمي، يعني اول تجربة له. اذا وديته المغرب مثلا بيقول كل يوم بس حمام، كل يوم نفس الروتين، بيمل. صح. يبي يشوف شنو اللي انتم شايفينه. أو بط إذا مثلا أذربيجان أرمينيا ووز وهالسوالف والدنيا والدول الثانية اللي تطرقنا لها، راح يحس إنها عسرة وتصير يعني باد اكسبيرينس. عرفت؟ فجنوب أفريقيا فيها صيد وافر ومتنوع. يعني أنا عندي محمية من المحميات هناك تقنصك 5 جولات باليوم. ما شاء الله. الصبح ترمي وز، الظهر ترمي حمام، العصر تتمشى ترمي كنتي، تبي غزال بالجيم، تبي أي شيء بخاطرك فرانك لاين من الأمور، لين توصل الخبرة اللي بترمي فيها. الخبرة اللي ترمي فيها بط، بعدين بالليل ترمي أرنب. يا سلام. يعني يتعب الواحد. يعني إذا واحد راح بيجرب، يعني راح تقول له شنو اللي حبيته فيها، راح يقول لك هو مثلا شاف الصيد، راح يقول لك والله حبيت مثلا الأرنب، حبيت رمي الوز، حبيت كذي. فهو من بعدها راح ينطلق، راح يعرف شنو اللي جاز له، سواء الحمام، البط، الوز، البيج جيم، عرفت؟ يعني يمكن هو يروح وياك هو يبي يرمي، نفس انه راح ورمى، وهذا اخر شيء ما جاز له، يعني الوضع جاز له شيء ثاني بالجيم مثلا، ما جاز له الوينج شوتنج، عرفت؟ انت ماخذه حق شيء وصار شيء ثاني. فهناك يكون فيها تجارب كثيره جنوب افريقيا، يعني احلى بالنسبه حق واحد اول مره يروح، او جروب مالهم بهالسالفه يبون يجربون. والله جنوب افريقيا طالع من صيف رايح هناك شتاء، ديرة حلوة، نفس ما قلنا بداية النقاش، إن حتى المكان مجهز حق صيد، حتى في أمور واجد راح تشوفها راح تستانس فيها يعني. انقلوا عن براكان انه قال افضل وجهة او افضل تجربة ممكن تاخذها كمبتدئ جنوب افريقيا. اي نعم. براكان اللي يحب الساعات يتمنى رولكس، اللي يحب السيارات يتمنى لكزس. سفاري سفاري. سفاري. اللي يحب المقناص شنو يتمنى؟ بريتا. واذا كانت وجهة؟ المغرب. في وجهات يعني، لكن المغرب فيها حمامة بر يا أخي، يعني غير. وجهة انت ما زرتها وتتمنى تزورها؟ والله ودي أروح الأرجنتين، بس أعرف 2 من الربع راح لها 1/7 وصلنا 3/7، يعني كم ترانزيت، يعني الدرب. لكن شوف جنوب أفريقيا، عفوا الأرجنتين، صيدها يعني ترى مو جزل،
يعتبر، يعني مو نفس صيدنا اللي هني. وفيها ترى اليلو بلدك، وفيها اعتقد الروك بيجن ما خاب ظني، يعني فيها من صيد نفس جنوب افريقيا تقريبا شوي. يتشابهون البط اللي هناك انواعهم، مو نفس اللي عندنا وباسيا وباذربيجان ومش عارف ايش. لكن بالنسبة حق الأرجنتين، الأرجنتين ثاير ثاير، يعني حمامها واجد، يعني كم تبي ترمي تعال تعال ارمي. يعني اللي يعجبني فيها الكم بس، مو الحمامة نفسها اللي بتصيدها. وترى هم بعد فيها قانون، يعني حق بالنسبة حق البط. آه، أعتقد أن الواحد يصيد يمكن، ما أبي أغلط، بس يمكن يصيد 50 بعدين يصفر يقولك وقف. إيه. وهم فيها ناس شياطين ياخذون في شقة، يشيلون اللي ورا الصاعق، يصفرون فيه حق البط اللي عندهم هناك. أنا شفت في فيديو بالأرجنتين واحد أفريقي معلقها، عفوا أرجنتيني معلقها هني، ويصفر البط هذا، وما شاء الله شغالين رمي، يتجاوب وياك. ومتى راح تروح الأرجنتين؟ والله إذا الله كتب لنا عمر إن شاء الله، وشفنا الجروب المناسب حق الدولة هذه، بإذن الله إني بزورها. الله يطول بعمرك، وبإذن الله تقنصها ونستمتع بتغطيتك لها. آمين يا رب وياك. اللي ما يعرف براكان ترى تغطيته بالإسلام فوق الممتازة. الله يحسنك، ما تعداك يا أخوي. الله يعزك. براكان إذا الحين نبي نصنف الدول، أكيد في شخص يفضل دولة على دولة، وإحنا نتكلم تطرقت حق جنوب أفريقيا وحق المغرب. إذا اليوم بتصنف الدول من 1 ل5، شو راح يكون الترتيب؟ شوف، تبي تفصيل دقيق من ناحية الصيد، ولا تبي يعني أي أحسن ديرة يعني معينة بالمكان؟ أي بشكل عام صيد وخدمات. خدمات عندك جنوب أفريقيا ترى خدماتها زينة، وعندك المغرب خدماتها زينة، بس نفس المغرب ما راح تحصل بسبة شيء. يعني أنت ساكن هناك بفيلا 5 ستار، تروح ترمي ترجع ريحة عطرك فيك للحين. قريب الأماكن يعني حوالينك، مو نفس السودان ونفس ما قلت لك مصر ودول ثانية درب تضرب طويل، وفيها حمامة بر. هذه غير، هذه تعتبر نمبر 1 يعني. وثاني شيء بالنسبة الصيد، يعني عندك أذربيجان ترى، يعني إذا أنت مثلا عندك دليلة طيب هناك راح تستمتع، لأنك راح تصيد. وأعتقد أن أذربيجان ترى أكثر نسبة تنوع بط فيها يمكن، يعني فيها أنواع كثيرة. صدت أنا بطتين ما أعرف نوعهم، حطيتها على الانستغرام ما حد يعرف نوعها. ففي يعني أذربيجان هم بعد فيها، وجنوب أفريقيا نفس ما علمتك كخدمة وكأمور طيبة. في دول كثيرة يعني حلوة يعني. طير ما صدته ودك تصيده؟ شوف صدته، بس ما صدته عدل. شلون؟ يعني شوف الكدري، الله. كدري ما حد ما يحبه. أنا والله ما صدته، لكن بالمغرب يعني عفوا ما صدته بالكويت، ولا لحقت اني اروح وياهم ايام قبل سوريا، وهذا وحالاتها بسوريا طرد والاكشن الكدري غير. واخطر شيء ترى هو، يعني الموتر راح يمشي وراه. تمشي 110 يمشي 120، تمشي 120 يمشي 130 عندك. المهم فصدتها يعني دول ثانية، بس ما كانت صيدتها يعني تونس، لأنه طاب على سقاية، طاب على تحس إن هذا كذا، مو هذا الكدري. اي والله مو هذا. مو هذا الكدري اللي رامي الربع. براكان ليش كان اصبر الكويت؟ والله أسباب كثيرة يعني. أول شيء بالكويت أصبح الصيد يعني مو وافر نفس قبل، نفس يسولفون عن الكبار، الناس الأكبر من عمر الله يحفظهم ويطول بأعمارهم، يعني شافوا شيء بالكويت إحنا ما شفناه. ثاني شيء صار يعني قضية يعاقب عليها القانون، البيئة وشغلات واجد ممنوعة وهذا. وثالث شيء ترى الصيد برا وفير، ويعني عالم مفتوح وأمتع جدا يعني. فيعني تبي تمارس هوايتك صح، سافر. براكان انت تحب الحمام، مم. حتى لما ادق عليك اقول لك على المغرب تقول لي حمام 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 حمام.
زين الحمام موجود من قريب، ليش ما فكرت بالعراق ولا إيران؟ والله العراق وإيران، أنا الوالدة الله يحفظها ويطول بعمرها وأمهاتكم إن شاء الله يا رب، الله يجزاك خير. محلفتني ما أقنص فيهم. يعني أسبابها خطرت، يعني في ناس يعني صارت لهم أمور وأكيد سامعين سوالف هذا، فيعني ما أقدر أروح. والله يا بركان، اللي يترك شيء عشان أمه وأبوه هذا نحطه على راسنا. الله يسلمك. والله يجزاك خير ويكثر من أمثالك. وأمثالك يا بعد راسي. بركان، شنو نصيحتك اليوم للقوانيس؟ والله نصيحتي لهم أول شيء يعني يبتعدون عن المدن، يبتعدون حتى لو الصيد كان قريب من الأماكن اللي يعني تزعج الناس إذا ترمي فيها. يعني إذا أنت كنت مسافر مو شرط إنك رايح وقانص، بس يعني خلاص ترمي بأي مكان مهما كان، في بيوت، في مزارع، في أهل، في ناس ساكنين هناك. يعني في بعض الأماكن يعني مو أي مكان عجبك تروح ترمي فيه. وخليك مع كلام الدليل اللي يقول لك إياه سواء هني ولا هناك، فهو مثل ما على ما قالوا أهل مكة أدرى بشعابه، ويا غريب كن أديب. وإذا بتسافر تقنص، يعني هالسؤال هذا للأسف واجد أنسأل وأنا انقث منه. كم أصيد؟ يفكر كم بيصيد، كم صندوق فشق راح أحتاج، كم. هذه رزقة من الله. يعني ما أقدر أنا أقول لك أنت كم تصيد. يعني ممكن يوافقك صيد، يمكن ما يوافقك صيد، يمكن ما توفق بالجو، يمكن يعني أي ظرف. فلما تسافر شيل من راسك إنه كم بصيد. خل عندك باك جراوند حق الشركة اللي أنت رايح لها، شنو إمكانياتها، شنو ماضيها، شنو تصرفها بالمواقف الفلانية وكذا كذا. ووكل أمرك لله وياهم ويرزقك الله. لا تفكر بكم بتصيد. والصيد ترى كيف مو كم والله، كيف مو كم. رميات يعني رمية حمام ارتفعت تغنيك عن 20 حمامة. صحيح. ايه. فيعني حاول انك تستانس بالرمي، تستمتع، لا تدور العدد عشان فلان يغلبك وفلان لا يغلبني وفلان. هذا انا قبل ترى كنت احتر اذا حد غلبني يعني، وما امشي الا لما اصيد. بس بعدين خلاص شبعت يعني. هو ما يشبع منه، ما تكذب على بعض. بس انه يعني خلاص فهمت، يعني تشبعنا صيد شفنا. فهذا هذه النصائح اللي أوجهها. وفي بعد نصيحة: الصدقة تدفع البلاء. والله العظيم يعني هذا الشيء أكيد ما حد غافل عنه، وماني أحسن من غيري إني أذكر فيه. بس ذكر، إنما الذكرى تنفع المؤمنين. يعني أنا مرة صار لي موقف، كنت أنا اللي قاعد أسوق ومودي وياي جروب، فوقفنا نشتري قهوة من الكحلة النص نص هذا. فوقفت ودفعت له ومستعجل دائما أنا رايح صيد مستعجل. فأعطيته حسبته، وهذا كان أمشي وأنا يعني شارع ضيق وأنا لافف السكان ومشيت. ففجأة هو أشر لي يبي القفشة. شو القفشة هذه؟ والله فكت رقابة من بعد الله. سبحان الله. صرخ، قلت هذا شيبي. وقفت أطالع الشاحنة الكبيرة هاي الكونتينر هذه، والله انها اشطفت البرادو. يعني لو اني مو ماسك بريك الحين، لو ماسكه بعده بأقل من ثانية كان هذا قاشنا انا والناس اللي وياي والناس هذه بذمتي. فيعني الصدقة تدفع البلاء يا اخي بشكل والله ما تتخيله. فهذه النصيحة اللي انا اوجهها لهم. اليوم المقناص مو رمية، ولا أنا وين رايح. المقناص تجربة. بركان، الحظوظ أنواع، والناس أغلى من كل أنواع الحظوظ اللي ممكن أكيد. الإنسان يواجهها. أنا محظوظ بمعرفتك الله يسلمك. وشرفتنا برويال هانترز. عسى الله يوفقكم منها الأعلى يا رب إن شاء الله. حاولنا، الله يجزاك خير، حاولنا نغطي جزء من تجربتك. مرينا على مراحل ومراحل مرينا عليها مرور الكرام، ومحطات ما قدرنا نغطيها. وبالنهاية هذا العمل البشري ما يكون كامل. سبحانه. سبحانه. فاعذرنا وسامحنا على القصور. والكلمة الأخيرة لك. ما من قصور، وابرك ساعات والله اللي شفتك وعرفت الشباب فيها، ونعم والله فيكم جميع.
وإن شاء الله أن نكون مغطين، وإن شاء الله أن كفينا، وإن شاء الله أن نكون ضيوف خفاف على المشاهد وعليكم إن شاء الله. أنت حضورك شرف لنا، وحضورك نجاح للحلقة. الله يسلمك. العمر مو رقم، لكن تجاربنا بالسنوات هي اللي تخلي للعمر قيمة. أنا أبو شريدة، وهذا بودكاست رويال هانترز. أشوفكم على خير.